عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد مع اختكم امان. ان شاء الله يلقاكم الفيديو وانتم بخير وبصحه يا رب العالمين. كما راكم تشوفوا رانا في كارفور تاع Echéron، راح نشوفوا شو هما les promotions اللي دايرينهم، شو هما العروض مع الاسعار مع كل شيء. خليكم معايا. اول حاجة راح نشوفوها هي نوتيلا شوكولا، هاي كاينه بالمكسرات بكل شيء، 1 كيلو. OK البنات، كان دايرينها 5.57، راه ردها 4.18. Bon، هذه هي راهي كاينه بالمكسرات بكل شيء، تشوفوا تقريبا نفس الشيء. الناس اللي عندها الولاد وكل شيء، راه وقت دراسة ويبغوا حاجة حلوه، تنجموا ديروها مع الخبز، مع اشياء، مع اي حاجه. وهذه راهي marque زينة بقى البنات، 5.57 ردها 4.18، وراهي كاينه في ال bleu هذيك هكذا، وكاينه في الغوص. كاينه هذيك en mode love وهذيك الزرقاء en mode relax. OK، وكاينه هذه كيندر راه فيها، قاعد نجبد لكم وحده. كاينه كيندر البنات، شوفوا راه دايرها كانت هي 5.49، pour le deuxième produit 2.20، 430 غرام، الداخل فيها 10 تاع هادو. راكم تشوفوا البنات كيندر. OK، غنزيدو شي حاجة البنات. هادي نوتيلا معمره الداخل بالشيكولا بريدي، راه دايرها 3.95. راهي بالمكسرات وكل شيء. شوفوا البنات، داير هذا خبز توست، تنجموا ياكلوا مع ال confiture ولا كان 1.49، ردوا 1.04. ها البنات، وهذا البنات خبز تاني تاع برجر ولا شي ساندويتش ولا، كان راه داير 1.99، بالنسبة le deuxième produit 6.64. البنات هذا راه دايرو كان واحد، لا، 1.89، الواحد زعما وحده، الزوج ب3.21. هذا تنجمو ديروه تحليات، تنجمو ديروه كاطو، راه كاين les recettes بزاف، كل واحد واش يحب. راه moins cher، برا راه غالي البنات، هنايا moins cher. نشوفو شحال الاخر تاعه، راه هذا 175 غرام. البنات هذا البسكوت داخل راه فيه شوكولا، راه داير زوج، راه دايرهم ب3.04، les trois راح دايرهم 6.08. شوفوا البنات، كاين زوجها. البنات هذا ثاني بالفيتا راه دايرو 2.12. راهم حالين وحده نوريها لكم. البنات اللي عندها وليدات صغار، هذا حتى الكبار ياكلوه ولا شي حاجة ولا الصباح. ثاني la marque بلفيتا والداخل فيه شوكولا، راه دايرو 2.36. وكاين بزاف، راه كاين تاع الفراوله، كاين كلشي. كاين واحد هنايا تاني هذا البسكوت هذا نشوف فيه بزاف، هذا 3 زائد 1 يعني 4. خفيف هذا، ما فيه زعما لا شوكولا لا شي حاجة، يعني sec، ما فيه والو، راه دايرو 3.20. هذا البنات تاني 6، شوفوا 6 ما شاء الله، 4 زائد 2 offre، راه دايرو 3.56. كاين هذا cornflakes راه دايرو 2.75. تشوفوا الشوكولا، زعما ديروا معاه الحليب ولا تاني للدراري الصغار، فيه. كاين اللي فيه مكسرات، هذا فيه غير الشوكولا، وهذا فيه مكسرات البندق وكل شيء. كاين اللي هادو، هذا مش عارفه شحال راه دايرة البنات. ايه راه دايرو، هاك نشوفها، ايه راه دايرو اثنين، لا ما كاش le prix تاعها. OK هذا البنات والله ما على باليش شحال راه دايرة، ماش كاتب لك. المهم للصغار راه دايرهم 1.95، هذا 1.85، صح هذا ما على باليش. البنات هادو donc نوريكم دايرو 11.29. مثلها راه داير 3 ب11.29. هذا Nestlé de lait، OK crème sucrée. Concentré sucré، OK راه دايرهم 3.52. بالنسبة le deuxième produit 1.41. البنات هذا راه راكم شوفوا شحال 1 كيلو. البنات farine 1 كيلو راه دايرو، شوف واحد تاخذيها 0.95 سنتيم، deux 1.25. صح باللوكلاغ رخيصة هذه زوينه، انا جربتها، ديري بها البيتزا، ديري بها الخبز، راهي مليحة زعما ما تفشلكش. بنات Rexona راه داير زوج، كانوا 6.43 ردها 4.50 deux. يعني هذه غير بجهة العروض، مازال ما دخلتش للصح. البنات هذه تاني راه داير عليها عرض Mon savon، ما على باليش بالضبط، قاعد نشوفها لكم. ها هي pour les deux دايرهم 3.95. هذه Rexona تاني 72 ساعة، بالنسبة للرجال راهي كبيرة، تقريبا 200 ملي، كانت 6.40 ردها 4.14. هاي البنات وكاين هذه هكذا تاع رمان كما قلت لكم، هذه تاع رمان تما راه كاين تاع رمان وكاين تاع الورد. وكاين تاع كسموه بالدقيقة نتفكر، هذا الياسمين 48 ساعة داير 3.95. هذا راه فيه واحد زوج ربعة ستة، راه دايرهم هاد ال paquet complet 5.99، نقص 1.80 راح يصير 4.19 على كارت. هذا شوف فيها زوج ربعة ستة ثمانية، ثمانية البنات. Dentifrice Signal 3 راه دايرهم 3.07، يعني 1 euro الوحدة. كاين هكا ال bleu وكاين هاد ال mauve. ال mauve هذه ما جربتهاش بصح ال bleu معروفة عند الجميع. وكاين ال vert، لا وكاين هذا ال black تاني اللي بالفحم. صراحة البنات شفت بزاف فيديوهات ينصحوا بها وانا ما جربتهاش، بصح قالوا مليحة تبيض الاسنان وكل شيء. وكاين هذه تاع noix de coco، هذه تاني بصح هذه تاع الفحم مجربينها الناس وقالوا efficace. اليساف دايرينو كان 9.70 دايرو 6.79 بالنسبة لل deux. كاين هكذا وكاين هكذا البنات، هذه مع زيت ارغان. وكاينه كما قلت لكم هكذا فيه فيتامينات و kératine végétale. وكاين هاد الاحمر انا اللي نواس نغسل به صراحة شباب cheveux couleur، هذا للشعر الملون، لكن انا والله شعري اسود ويجي عليه هذا. صراحة هذا الاحمر انا مجربته ونستعمله من 4 سنين ولا 5. هذا العصير هذا راه داير ال box ب96.9، راه فيه راه sans sucre ajouté، يعني بدون سكر. راه فيه 48، فيه 96 كامل، فيه 48 هذا و fraise. وحده هي وتفاح وكل شيء، راه كاين مختلف البنات، كل وحده وكيفاش. المهم راه دايرو 26.9، راه فيه 96، راه منه بزاف والناس تاخذ. هذه chocolat noir Nestlé dessert، شوفوا ثلاثة راه دايرها ب5.91، le deuxième produit 1.89. شوفوا البنات راه كاين منها stock، راه كاين بزاف. بنات هاد القهوة راه داير عرض مهم صراحة، 68% تخفيض على المنتج الثاني. المنتج الاول 14.15، المنتج الثاني 4.53. ها هي القهوة، هي حبيبات خاصكم تطحنوها، 1 كيلو Carte Noire. شوفوا البنات راه داير عليها شي عرض شباب. البنات اللي يحبوا القهوة هكذا راهي كاين، وكاين stock. القهوة ثاني داير 2+1 offre. هذه بالنسبة للكبسولات تشوفوا كاين شحال من انواع، كاين café au lait، كاين هذه سودا وحدها، كاين شحال من نوع البنات. 4.09، نشوفوا شحال فيها 16 كبسولة داخل. OK راه داير عروض البنات والله. هاد القهوة هادي هي ثاني راه كاين منوعة، فيها 60 داخل، راه دايرها 4.02. شوفوا البنات على كل نوع كيف ما تحبوا. بنات الماء دايرو 2.94، deuxième produit 1.47، 50% تخفيض. ها هو الماء، اذا عرفت نقراه Hépar، خاص انكم عارفين تعودت على الانجليزي. OK وهذا العصير راه دايرو، شوفوا وازي، راه هذا orange، ندير غير ال orange نظن، وراه داير غير ال orange، راه دايرو pour les trois 1.95 produit واحد، pour les trois 3.90. ها هما البنات، هي راه داير شي حاجة واحدة اخرى ثاني. ها هو هذا كوكتيل ثاني نفس le prix 3، راح يجيكم 3.90، نفس le prix، وراه كاين stock ما شاء الله. Bon بالنسبة لهادي راه دايرها 1.29، شفتوا وريتها لكم في الكلاغ رخيصة ارخص، نشوف لا هي ولا لا. 1.08، اي هي 1.29. شوفوا bon هادي البنات طماطم مصبره 2.12 pour le deuxième produit 0.68. البنات راه كاين ثاني stock ما شاء الله. كاينه هادي ثاني فيها شحال، فيها زوج لما نفتحوهم. هادي تاع بيتزا لانه فيها البصل فيها الطماطم فيها زوج، راه دايرهم 2.64 pour le deuxième produit 3.48 pour les deux. Non وحده راه دايرها 2.64 pour les deux، دايرهم 3.48، يعني وحده كيما هادي فيها زوج صافي 4 راح نجوكم 3.48. البنات هادي لوبيا خضراء مصبره، مش مصبره يعني محافظينها. OK فيها 3 تقريبا، كل وحده فيها 440 غرام fois 3، دايرينها 5.79. كنت تشري زوج الزاوج دايرينو 2.32، صافي في زوج صافي 6 راح يجوكم قولي 8.10 اورو. البنات الكسكس راه دايرينه 2.49 1 كيلو كسكس moyen، ها 2.49. راه كاين stock ما شاء الله. بنات زيت الزيتون راهي قرعه زجاج، نشوفوا المنتج من وين. راه 75 سنت، OK تقريبا 1 لتر، هي قريبه. نشوفوا المنتج هذا اسبانيا. OK هذا راهم دايرينه، هاوي قرعه تدخل، راهم دايرينه 5.95 pour les 3، زعما كنت تشرو ثلاثة طيح لكم 11.80. صافي وحده offre please. هما البنات راه كاين stock ما شاء الله. هذا حوت ولا دايرينو 4.79، راح يولي ناقصين 3.63، راح يولي 3.16. فيها 3، راكم تشوفوا بالطماطم، بصل، يعني بالصوص، حوت بالصوص. تاني هذه كوكا كولا دايرين اثنين وحده free، ما صبتش les prix، راح نشوفهم لكم ونعاودي. المهم ها هما تاني كلشي، راح نشوف لكم البنات les prix. هيا لقيتها لكم تقريبا 10.95، دايرينها 9.25، فيها اثنين 4 6. ها كاين كوكا كولا، الفانتا كانت 7.16، ردوها 5.01. ها هي فانتا ثاني فيها ربعة. صراحة أنا تعجبني فانتا على كوكا كولا، قول غير شربيهم parce que هما يسمنوا صراحة، وأنا دايرة diet. كي نشوف الصالحة هكا قلبي يضرني. البنات تاني les couleurs، البنات اللي واحد produit 9.79، الزوج ثاني تسمى وحدة تاخذها وحدة offre. ها شوفوا البنات نوريها لكم. كاين كاع الارقام راكم تشوفوا، يعني ب les couleurs كاين كاع الارقام. هذا البنات دايرين زوج 70% تخفيض. وكاين كاع الالوان، كاين هذا بالحليب، هذا كريم، هذا gel douche، وهذا gel douche تاني، هذا كريم تاني كاين. صافي كاين شو اسمه crème extra doux، كاين gel douche، وكاين كريم. صح هادو هما. هذا الاخر شنو هو؟ هذا كريم تاني، هذا ال rose. صافي شحال كاين؟ كاين واحد زوج ثلاثة أربعة. هادي ناختا déodorant 48 ساعة، دوك نشوفو شحال دايرها le prix، ما راهيش باينة، غنشوفوها من بعد. راه دايرها 6.70 وراح تولي 4.02، 40% تخفيض. وكاين كاع كل زعما في واحد وش يناسبها. كاين داير تاني ميكسا بيبي دايرها 5.68، الكبير هذوك زوج هما ولا وحدة البنات زوج. غنتأكد غير من ال prix، اخر 78، non c'est pas ça، 78 قانعو. دايرها 5.68. OK هاني وريت لكم كل شيء. شوفوا البنات رانا وصلنا لاخر الفيديو، مشكورين بزاف، شكرا على المتابعه، نتمنى نكون كنت خفيفه تضل عليكم. ما تنساوش ال j'aime و partage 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 باش تطلع القناه. الله يحفظكم، مشكورين. السلام عليكم، مرحبا بكم البنات. مازالني في كارفور، هذا فيديو الزوج باش ما يكونش الفيديو الاول طويل، راني زدتكم فيديو الزوج. راهم دايرين discount على التخفيضات على les vestes.